I think to myself, what a wonderful world. هلا وصلنا على مطعم الشمس، وكتير مشهور بعنجر، ما بعرف اذا في غيره يعني، بس anyway عنده هول البطاطا بالون يلي هلا مسكون ال waiter، هو اكثر شيء مشهور فيه شيء، ف كنت كتير مبسوطة انه بدنا نجربه. بعنجر عن جد احلى قعدة، احلى وسيم، احلى كراسي، احلى view، احلى صبية، طيب اكل. بس بعد ما دقت هلا بدوق برجع بقول لكم كيف كان، بس ما في شك كثير طيب. شرفكم لو ليك نهار بزهق. لا والله كمان. ليه يا ختيارية النحس؟ هلا رايحين على قلعة عنجر. فوتت له التليفون بوجهه للزلمه يا حرام. Anyway هلا رايحين على قلعة، ومن بعدها رح نرجع نروح على زحلة، ومن زحلة بنرجع على البيت. بس من الباب خلينا نفوت. ما قدرت فوت عليها كلها، بس anyway هيدي هي، مش مخلينا اكتر من الباب، بس كانت حتكون كتير حلو المشوار.